مرحبا، معكم حسن. اليوم رح نعمل فتة دجاج. هلا طنجرة صغيرة بنحط الدجاج بنضيف عليها مي. طنجرة تانية بنضيف كاسين رز صغار وبنحط عليهم زيت زيتون تقريبا. بنضيف عليهم مي وملح. وهلا بس غلت المي تاعت الدجاج بنشيل الزفرة تبعيته وبنحط بصل صغيرة، حط ورقتين غار، قرنفل وحب هاد. هلا في عندي خبز عربي بنمسكه بنقطعه مربعات صغيرة. هلا بعد ما خلصنا تقطيع الخبز بنحطهم بجاط، بنضيف عليهم شوية زيت زيتون. هلا بنجيب ملقط بنحرك الخبز مع زيت الزيتون مشان يتشرب كامل. بجيب ورق زبدة بفرد عليها الخبز. وهلا بعد ما حطيت الخبز بالصينية بدخلهم على الفرن عشان يتحمروا لمدة 10 دقايق من فوق. هلا الوقت مشان نحضر الصوص تبع الفتة اللي هو لبن متوم بطحينية. بحط معلقتين تقريبا، بعدين نضيف الطحينية، بعدين نضيف 2 توم بدرسهم، بعدين نضيف عليهم نص ليمونة، آخر شي رشة ملح خفيف. هلا بحرك المكونات كلها مع بعض. هيك الصوص تبع الفتة بيكون جاهز. هلا بعد ما استوت كل المكونات او جهزت بنرتب الصحن الفتة. بنحط اول شي الصوص، معلقة صغيرة من الصوص على داير الصحن. هلا اخر شي بنضيف الدجاج بنوزعه هيك. وهلا بنحط الصوص كامل. اللي هو اللبن المتوم. هيك الفتة صارت جاهزة اليوم، خلينا ندوقها نجرب.